النهارده كمان ذكرى وفاة الشاعر السوري الكبير نزار قباني، توفي من 25 سنة بالتحديد في 30 أبريل 1998 عن عمر بلغ 75 سنة. نزار قباني واحد من أكتر الشعراء اللي اهتموا بالمرأة وذكر المرأة ويعني تمجيد المرأة في أشعاره. اكتسب لقب شاعر المرأة والحب بلا منازع. المرأة كانت الهدف الأهم والمقصد لكل القصائد الخاصة بنزار قباني، صورها في أشعاره في عدد من المظاهر، لأن هي بالنسبة له الأم، الطفلة، الحبيبة، الزوجة، الإبنة، وبالتالي كتب العديد من القصائد الشعرية في الحب وفي الغزل بأسلوب تفرد به عن غيره من كل شعراء عصره، رغم أنه يعني بيكتب في الرومانسية وفي الحب والجمال والروقان، لكن هو على الصعيد الشخصي نزار قباني كان عنده عدد كبير من المآسي في حياته، منها أنه زوجته وحبيبته وشريكته بلقيس اتقتلت في تفجير انتحاري استهدف السفارة العراقية في بيروت، كمان ابنه توفيق مات في سن مبكر وكتب في رثاء في قصيدة شهيرة اسمها الأمير الخرافي توفيق قباني، وهي من القصائد المؤثرة جدا جدا جدا. أشعار نزار قباني عملت حالة خاصة بينه وبين أهم المطربين في العالم العربي. طبعا محدش فينا يقدر ينسى كلمات قارئة الفنجان، وهي واحدة من أشهر الأعمال اللي اشترك فيها الفنان الكبير عبد الحليم حافظ مع نزار قباني، وغنى لي واحدة من أجمل الكلمات والمعاني قارئة الفنجان. تعاون كمان مع عدد كبير جدا من النجوم، الفنانة الكبيرة نجاة الصغيرة في أيظن، واحدة برضو من أقوى وأجمل القصائد، فايزة أحمد رسالة من امرأة، ماجدة الرومي في الأغنية الشهيرة كلمات، ويمكن في الجيل اللي بعد كده كمان الفنان الكبير كاظم الساهر اللي تعاون معاه في عدد من الأعمال أو اللي غنى عدد من القصائد الخاصة بنزار قباني شاعر الحب. إني عشقتك واتخذت قراري، قولي أحبك كي تصير أصابعي ذهبا وتصبح جبهتي قنديلا. لا شهريار ولا عبد الحميد أنا، لو تعلمين كم التاريخ يظلم. هل قلت إني أحبك؟ هل قلت إني سعيد لأنك جئت وأن حضورك يدهش مثل حضور القصيدة؟ آه لو كان بإمكاني، فأنا لا أملك في الدنيا إلا عينيك وأحزاني. بلقيس كيف تركتنا في الريح نرجف مثل أوراق الشجر؟ إن كان لي وطن فوجهك موطني، أو كان لي دار فحبك داري. لم أعرف أبدا أن الدمع هو الإنسان، أن الإنسان بلا حزن ذكرى إنسان. إني خيرتك فاختاري ما بين الموت على صدر أو فوق دفاتر أشعار. أقول أحبك يا قمري، آه لو كان بإمكاني، فأنا إنسان مفقود لا أعرف في الأرض مكاني. وعدتك أن لا أعود وعدت، وأن لا أموت اشتياقا ومت. وعدت مرارا وقررت أن أستقيل مرارا ولا أتذكر أني استقلت. أحبيني بلا عقد وضيعي في خطوط يدي، أنا ألف أحبك فابتعدي عني عن ناري ودخاني، فأنا لا أملك في الدنيا إلا عينيك وأحزاني.